السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعينا الكرام متابعي قناة عالم الأسعار، يا رب تكونوا بخير وبصحة جيدة. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. سعال جاف وصداع، ماكرون يكشف تطورات حالته الصحية بعد يوم من إصابته بكورونا. كشف الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون عن تطورات حالته الصحية بعد يوم من إصابته بفيروس كورونا المستجد، لافتا إلى أنه عزل نفسه وفق القواعد الصحية. وقال ماكرون في فيديو نشره على حسابه على تويتر اليوم الجمعة: ثبتت إصابتي بكورونا أمس وعزلت نفسي لأن القواعد الصحية تتطلب منا القيام بذلك. وأضاف أن الرئاسة الفرنسية الإليزية اتصل بجميع الجهات المحلية والدولية التي اختلط بها ماكرون لإبلاغها بإصابته بفيروس كورونا. وأعرب الرئيس الفرنسي عن شكر لجميع الرؤساء والقادة الذين أعربوا عن تمنياتهم له بالشفاء. وقال ماكرون إنه يشعر بالصداع والسعال الجاف مثل جميع من أصيبوا بفيروس كورونا المستجد من قبل، مضيفا: سأبلغكم كل يوم بتطورات المرض. وتابع: أنا شديد الحذر، ربما لحظة إهمال جعلتني أصاب بفيروس كورونا. ظهر الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون أمس الخميس للمرة الأولى بعد إعلان إصابته بفيروس كورونا. وعقد ماكرون مؤتمرا صحفيا في قصر الإليزيه بث على وسائل التواصل الاجتماعي، وحضره أعضاء في حكومته. وأعلنت الإليزيه أمس إصابة ماكرون بالفيروس، وقال إن الرئيس الفرنسي يخضع حاليا للعزل الذاتي. قبل ما ننهي الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.